الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا نديرو السلق بعد ما نكونو غسلناه وقطعناه رقيق رقيق هكذايا، نحكمو نملحوه ونديرو في الكسكاس نخلوه يقطر. كيما نقولو ديريه الصباح تخليه العشية حتى يقطر ماه مليح، ومن بعد نحكمو ندوزنوه. هنا عندنا نديرو له شوية سميد، كاس سميد، بسم الله. عندي 3 بيضات، نحكمو نديرو فلفل الكحل، ونديرو الكمون، والملح ما نديروش خاطر رانا درنا له الملح في الاول، ما نزيدولوش الملح، ونحكمو نخلطوه مليح. هنا مخصوص شوية سميد، نزيد له شوية تاع السميد. هنا السميد ديروا السميد للطب هكذايا. هكذايا نلقاهم مليح. خلطيهم مليح. والله نحكمو نديرو الدرسه، نحكمو الطاجين تاعنا، نديرو فيه شوية تاع الزيت، ما نكثروش الزيت خاطر العجينات نقلوهم. نديرو الكمون، نديرو الفلفله، ونديرو الثوم، نديرو شوية هريسه، نديرو طوماط تاع البطاطا، هكذايا. بعد ما درنا الثوم والهريسه والطوماطيش تاع البطاطا، نديرو شوية ملح، ما كثرهمش الملح هاد السلق باش ما يديرش السلق مالح. نديرو كاس تاع الماء،. هاك واحد اخر. هكذايا. ودوك نديرو فوق النار طيب الدوسه تاعنا. بعد ما سخنت الزيت شوفوا كيفاش ندير، نحكمو السلق تاعنا ونديرهم هكذا، يتحكموا في يدكم هكذا هكذا، وتبسطوا عليهم هكذا، ونديرو في المقله هكذايا. هكذايا وما شحال يجو بنان، ماكلتهم شحال بنينه. وتخليهم يقلاو حتى يحمروا من تحت، ومن بعد تقلبيهم. نديرو السلق ينقلى والدسه راهي طيب. الا شتيهم ما نحكملكش، درتي سرعة درتي سرقه ربيطه، لا كنتي درتي بزاف شوفي كي تعود تعجني فيهم، الا ما حكمت ديريهم البيض، ما تعملهمش السميد بزاف. هكذا خليها دوك ينقلاو ونوري لك كيفاه. هكذا بعد نحمارو نحكمو نقلبوهم هكذايا. شوفوا يحكموا وحدهم، المهم نتوما كي تحكموا توسو مزيروا عليهم وتكون زيت سخنت وحطوهم في الزيت، ما تخافوهمش هكذايا، وخلوهم يحمروا مليح يطيبوا هكذا. والدسه تاعنا راهي طيب هاي ليك، والسلق راهو يطيب. ما بيد يطيب السلق تاعي يوجد، نزيدو داخل الدرسه، نزيد يشرب داخل الدرسه واحد 10 دقائق داخل الدرسه ونطفيلهم هكذايا. بعد ما طابو شوفوا عم حمارو، شوفوا هاك حمارو من هكذايا. شوفوا نحوهم ما يشربوا زيت ما والو. شوفوا محموره. نزيدو نديرو الاخرين هكذايا. هنا نكملوها بالكامل. ها هو بعد ما طاب السلق تاعي، شوفوا كيف جا احمر الله الله، شوفوا ها جا هايل. ودوك نديرو في الدرسه تاعو يطيب، يكمل يطيب في الدرسه. دوك ما بدنا نديرو داخل الدرسه تاعو، بسم الله هكذايا. نخلو واحد 10 دقائق حتى ربع ساعة يغلي مليح، يطيب مليح، وبعد نطفيلو. جربوه البنات، لا شحال يجي بنين. هيا دوك طلع عليهم المرقه وخليهم يطيبوا. هذيك بعد ما طابت شوفوا كيش يجي. دوك نطفيلو هكذايا ونخليه يزيد يشرب وحده، ساهل ماهل. شوفوا كيش جا يشهي. دوك نخليه يبرد شوية نوريكم كيفاش طاب. شوفوا هنايا نجبدو، شوفوا كيفاش جا، نسقو مريقه، تجي مريقه خبيثة. شوفوا كيفاش جا، شوفوا كيفاش يجي، شوفوا يجي هايل ويجي شحال يجي بنين. شوفوا شاهدكم في الدنيا الحباب، ما تنساش ديروا لي j'aime، commentaire، ديروا abonner البنات، جربوه البنات ما تندموش عليه.